ها خير ان شاء الله. شنو الموضوع؟ شنو؟ هاي وحده بجوراب وحده بدون جوراب. الا اثنينهن. ها؟ الا اثنينهن. هن اسمهن جواريب. اي شنو يعني؟ انا بس وحده ليش؟ هاي تتلف البس الثانية. من تتلف هاي تلبس الثانية. ايوه اما كان لابسه اثنين لابس. لابس اثنين، هاي وحده القاعيه مالتها ماكو، وهاي الثانية قاعيتها جو، يعني مرتبه هيك وهيك. طب قول اعزائي المشاهدين، طب قول الاخ قدور اكتشف موديل جديد، موديل جديد. هي طبعا اعزائي المشاهدين، هي طبعا مو حلو التبذير، التبذير مو حلو كلش. وهذا مو انا اقول لك مو بخل. اكو ناس يقولون هذا بخل. لا شو تسميه؟ تسميه تدبير. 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 ويقول لي لا تعوفي بموضوع الفلوس والماديات. ذكرتني يا بتموت على الصرف. ها تعوف امها وابوها على الفلوس. هذا غير قدامك. تعطيها الالف منا ما يبقى عندها شهرين. حرق حرق. اجى دا يخطبني من ابويا. ابويا ما طلب طلبات هواية، طلب مهر 5 ملايين. هواية رحمه على بيك، هواية. بتعيدني رحمه على لا مو هواية، زين يعني زين مناسبة. شنو مناسبة انت الداخل 5 ملايين صدق ايش ماخذ عم؟ انا عرضوا علي وحده مرة مليون وحامل، يعني ابنها منها وبيها. ولو لا حد ابوها يعطيني اياها ب 900. ليش المرض؟ صدق انت؟ نوب حتى وصديقي اللي قال وحده ارخص ب 350 وعنده ولد عمره 6 سنين، نوب يشتغل علي ويشد ماخذ. ما شاء الله. 5 ملايين ايش ماخذ؟ شنو انت؟ اخذ بها قلاب ويات اثنين. قلابيات اثنين. يا مستغلتك الظاهر على تخيل اول ما وصلنا بباب المستشفى شاف قطعه على الباب ادفع، قال لا من تطلع نزورها. احكي بعد. يابا مكتوب ادفع، انا ما شايل افشل روحي شلون بعد؟ قلت لها نرجع نجي غير مرة، امي مو غريبة. الزور وروح امي راح ادفرك على ليش هيك؟ ليش؟ ادفع الباب، ادفع الباب مو دفع فلوس. انا اقول لك استاذ، ما قالوا ذاك اليوم صابغ الحائط مالتهم اصفر، غرفته صابغها اصفر، وعايف الحائط اللاخ كاتب عليه نفس اللون. يابا المهم توصل الفكرة. يا فكرة ان 4 حياطين صبغت واحد، البقية كتبت نفس الشيء نفس الشيء. على موضوع الدكتور، دكاترة ما يخافون من الله. بدعتك اقول لك فد مرة طايحين بالوادم هبر. انا رحت الدكتور اثنان ردش لعسني. قلت يابا هذا سني بلكي يصير علي بيش، ولا انا يقول لي 5000. صدق شنو؟ سن فوق ما شيل اعطيك 5000. قلت له زين هاي 500 بس رخي. شو اسوي؟ بس قلقله يعني شوي. وانت بعدين تلعب هو بعدين يطيح وده خدير خن علك واد جالس العشد.